دار شي فيديو داير طاج، نشوفوا الفيديو شنو قالت فيه خويا ونشوفوا ديك الروينه. وكاين اللي كيقارن مع ديك ختنا اللي جات الاولى. خويا ديك ختنا اللي جات الاولى خويا راه ناضيه هذيك بالرجوله، انسانه كتقرا خويا. الزين باش تعرف راه الزين ماشي هو العقل، راه كاين اللي زوين وحمار. اش بغينا يمكن لك كنتي زوين وحمار، راه ما جاتش بالزين. راه كاينين شي بنات كتشوفها كتقول ماشي خايبة، ما كاينش شي مخلوق خايب، ما تكونش بان ليه في راسها، ولكن ديك راك تكون صاحبي كتقرا مزيان عالمه بهذا المعنى، كتلقى شي دكتوراه شي طبيبه شي لعيبة. ولكن الدري والزوينه راه زوينة، ما نكذبوش نكذبوا، زوينة اخويا تبارك الله. خدمنا اصلا دابا الشماليات معروف عليهم الزين بالروج، الشماليات ودوك الجبليات اخويا تبارك الله، الله عاطيهم اخويا ديك السلالة ديالهم سبحان الله حق الله. physique كانت شوية الحراسة ماشي مزايره، ولكن وصراحة وسبحان الله النوع اللي تيكونوا زوينين، ما تيكونوش تيقراو مزيان. علاش؟ حيت ماشي البنت كتكون زوينة بزاف كتكون ملاهيه، كتكون ماشي كل يقدر هذا يجي يقول لي اختي الا بغيت نتصاحب معاك كذا. اما الخايبة راه كتقرا ماشي خايب زعما، ولكن ما كتكونش عاطي العين، كتقرا ما عندهاش ضجيج صاحبي. شوف الدراري في كلشي هادي في الحياة كاملة مرخوفه شوية. كاين حنا داكشي جانا صعيب 10 د الوراقي، اويلي 10 د الوراقي عمرها كانت هذيك. حنا SVT ماشي تا PC. هضرت الشمال في شكال الدراري، هضرت والله لا هضرتهم صراحة واعرة بالرجوله، الشماليات هضرتهم ناضيه. يا ويلي لا علاش عندك انتينا نطرش ديماك. اليوم في العشية الصراحة خدمنا في l'anglais واخا رايتي تبارك الله خويا. هادي ما عرفتش والديها كي دايرين تيعرفوا يولدوا. كتلقى واحد اخويا، كتلقى وحده ممحمه على الباربه، كتحط لك واحد راسو بحال الباربه. في الاول كاع ما خدمو حتى شي واحد، ولكن الايميل كان ساهل وداك الشيء. الله ينجحك يا بنتي، الله ينجحك. كان ساهل، كتقول شنو ديك business ديالك شنو راه كاين اللي زوين وكتقرا مزيان، راه عاوتاني راه والله الا شفت انا دليكا كاين اللي زوينة beau gosse وكتقرا مزيان. تعمل داك الشيء ديال النص، واخرى من الايميل شي واحد وصافي ما عملت له ولا عاود كتبت له داك الشيء. تا هو داك خونا طولاطي ولد طنجة نيوز مشى عند دادي حيت شاف شي تيز، مشى شاد دوك الاخرينات. والله اخويا نتوما الصحافة امالكم اصاحبي، سيروا عند كلشي سولوه. جا عاود كتبتو حيت دابا دوك الصحفيين راه واعرين، الشفاري قال لك هادي زوينة غنجيب بها التفاعل، فهمتي قارين ال marketing digital وداكشي. عملوه clickbait بحال فردي كدوزو علينا، ولكن واقيلا خد فردي الجهاز الدراري دارو جديد قال لك خدام شي خدام، حيتاش ديتيكتات شي واحد حتى خرجت عندك جات واحد المديرة كتصفى النوفو هادي تبارك الله عليها، قالت لنا شي واحد عنده التليفون هنايا، شكون عنده التليفون هنايا؟ قالوا لا خرج، قالت حتى الغدا تبقاش كتبقاش السيكان. انا بغيت غير نعرف واش عندها حق ان هي تبقاش لنا السيكان ديالنا، انا هادشي اللي بغيت نعرف، ما تعرف عندنا خصوصية ما والو. واش شكون نتوما دايرين في السيكان نتوما جايين دوزو الباك مثلا خاصها تقلب ليكم السيكان. الا حنا في الباك 2023 عقلتو علينا كان بنادم كيقلبوه في الباب، خويا نتوما يقلبوكم خص يزيروكم شوية باش يكون تكافؤ الفرص. مبقاش صافي كسيسي الخوص السيكان كلشي قدام كلشي، ولا جبرت شي تليفون فيه كتدي ما كتحرجش الصراحة، هي كتبقاش بشوية، هي AirPods شداتو كتبقش. شنو هي كتبقش؟ هي كتقلب نوكيا ستيتو داتو تا نوكيا ما عرفتش يعملوا بيها نوكيا ستيتو شو هذا دايرين ستيتو. انا بديت دات لي AirPods قالت لي ما يمكنش يكونوا AirPods بلا تليفون، قلت لها التليفون عندي. وبنادم في الباك كبير اصاحبي هذا العام ياك، ما بقاوش هذوك الصغار ولا بنادم كبير اصاحبي اش كياكلوا اصاحبي برا. الله يوفق الجميع صراحة، غدا المط نهار يكون مشحط شوية. ايوا على الله يدوز بخير. ال maths شي ال maths الدراري وحق الله من احسن المواد ال maths. دابا ال maths كيرعبك ولد الحرام، عندك ال maths وال physique مرعبين يا صاحبي، ارعب جوج مواد بالنسبة لصحاب البكالوريا. ما كتعرف فهمتي دابا انت كتكون مراجع الشيء.